صباحكم زاهي وباهي، صباح النشاط والحيوية والطاقة الإيجابية. إن شاء الله قاعد تكونوا مهنيين حبيباتي وبألف صحة وعافية. نبداو روتين نهار اليوم بكل حماس وحيوية إن شاء الله. أول حاجة وكالعادة دائما وكما شفتوا معايا في الروتينات اللي فاتت، الكنة العزيزة ما زالت مريضة، وكي بزاف يعني أخوات سقساوني اسكو صنعتيها مازال. نقول لكم ما زالت راهي عند الصانع، وتقامت لي يعني بزاف يعني صنعت تاعها شوية غالية لأنه يعني البياسة اللي راحت لها ما كانش، وفي نفس الوقت تاني غالية بزاف. على ديك شوية راني متأخرة باش نجيبها، وتانيك يعني ما كمليش الخدمة تاعها. وبما انه راني في الصيف وكاع معليش راني ندمر كيما كان الحال. بغيت نسقسيكم برك الشيرات، اسكو نتوما كيفي ولا لا؟ يوميا عندي الغسيل، الا ما غسلت سرابيت نغسل دراوات غلافات ملابس كل نهار وبركته. ما على باليش هذا المشكله الا غير عندي انا ولا نتوما كاع كيفي. قولوا لي حنبوكم في لي كومونتير، قولوا لي هكاك باش نصبر روحي لأنا تاني عندي دا المشكل. انا كملت الملابس ونشرتهم، يعني هذه حاجه عاديه مكلها يعني نعاود نشاركها معكم. قررت اليوم ان شاء الله هذا الصالون نرفدها على جال العفط وكذلك يعني الاوساخ. غادي ان شاء الله ننظف الصالون، وفي نفس الوقت كذلك نجمع يعني كله المخاد المطارح، نجمعهم ونغطيهم هكذاك يعني باش نحميها من الغبره، بما انه صيف والنوافذ دايما مفتوحه، وانا نحس بالخنقه لو كان نغلق النوافذ، نبغيهم دايما محلولين. على دي قررت اني ننظفها ونجمعها. هذا القطة سبب من اسباب اللي غادي نرفد على جال هاد التفريشه هي تاني. زادر ولا لي فوتيه كيكونوا مرفودين على الارض حاجه مليحه باش تمسحي تحتهم الغبره، بصح يخبوا السوايس يعني يدسوا بزاف الاوساخ. بزاف اخوات يفضلوا الحاجه تكون محطوطه مع الارض، هي حاجه مليحه يعني ما تتخبالكش تحتها الاوساخ، ما تدسلكش الاوساخ تحتها. بصح كي تجي تنقي لازم ترفدي كل شيء عادك باش تقدري ترفدي الطابي، ماشي كيما لي كانابي نقدر غير هكا نجر الطابي تاعي ونقي تحتهم عادي بالجفافه والفروطوار، يعني ماشي حاجه صعيبه. وكملت يعني خدمتي تاني، شفت مع البلانفو كشرتي لا كاش حاجه، بما انه يعني نحيتهم بلاصتهم لازم نكمل كاع الميناج على ضربه. وفوت على البلانفو تاعي كامل يعني كاع لو تور تاعو. تانيك بعد ما كملت الكنس ضربت هذاك البلانفو كما شفتوا معايا، ومن بعد رحت للارضيه درت رغوه رغويت هذيك البلاصه تانيك هذوك الجهه تاع الحائط من تحت تانيك يلموا الاوساخ. ومن بعد نعاود نمسح، يعني بعد ما نمسح بالجفافة كامل نمسح هذيك الجهة تاع الحيط اللي درتها بالمكنسة. المهم نهار اليوم خصصته للتفريشة لأني عولت عليها باش نلمها. لخاطش وليت نشوف في روحي باللي صاي بدات الحالة تسوء في هذيك الصالون. تانيك الأرضية وقع مازال ما فينيتش الخدمة تاع الدار. وغدوة إن شاء الله نروح للستائر ونشيت هذيك النافذة، نغسلها ونشفها ونعاود نرجعها لبلاصتها. وبالنسبة للغبار يعني كل سيمانة راهي تمسح الغبرة، مكاش حاجة جديدة. فوالا كملت هذه الجهة كما راكم تشوفوا معايا، سيقت نشفت. المهم بالنسبة للصالون غادي نرفدها، درت فوتاي لاخاطش عندي فوتاي طويل وفوتاي قصير. درت واحد فوق واحد هكا دخلت، يعني العروض هما كيف كيف. غادي نجمعها ونلم الصالون تاعي، ما غاديش نزيد نفرشها حتى نهار اللي يفرج ربي. وكما راكم تشوفوا معايا حبيباتي، يعني انا الصالون ماهيش مفينيه. قال لك يا اللي مزوق من برا وش حالك من الداخل، يعني نتوما تبان لكم انه الصالون مفينيه والبيت مفيني، لكن خاصني بزاف الصنعه وخاصني بزاف يعني لازم يعني. خاش هذه كانت بيت يعني كانت شومبرا لهنايا، كانت يعني غرفه صغيره وهي كاع في الدرب الاولى كانت مطبخ. وانا يعني نحيت البالكون ودرت الحمام هو والبالكون كوزينه، ودرت الكوزينه بيت. وخلي يعني شغل ربحت هاد المساحه ربحتها كي نحيت البالكون، ربحت هاد المساحه لخاطش المطبخ حنايا كان في هذا المكان. مازال باقي لي الخدمه بزاف فيها بزاف بزاف، يعني الصيانه ما قدرناش، كل مره شويه كل مره شويه مع هم الدنيا وكاع الواحد ما يقدرش. شوفوا يعني شحال خصني خدمه، خصني بزاف.
انا لميت كاع الصالون، غادي نغطيها كما غادي تشوفوا معايا. هكا ما غاديش كاع نستعملها، غادي نخلي هاد المساحه كلها خاويه. وهذه هي حبيباتي، لميتها وغطيتها مليح مليح بهاد الذرة عندي كبيرة، وانا ما نبغيش يعني النافذة تكون مغلوقة، نبغي الهواء على ديك يعني الغبرة تدخل بزاف. وبالنسبة للغداء كما راكم تشوفوا معايا حبيباتي، درت لهم السفة وشخشخت لهم هذاك الطعام، درت البيض مغلي اليوم يعني فاجأتهم مالغري تعبت. غسلت الملابس، لكن الملابس الحمد لله كي غسلتها شويه على بكري مع الصباح بكري ما تعبتش. يقول لك يعني المنوض بكري بالذهب مشري، صح يعني ما همش غالطين الناس بكري. وليت هاد الايامات نبكر بسبب هذيك القطه هي ولات تنوضني مرات 5 تاع الصباح 6 تاع الصباح، ولا تنوضني بكري وما تخلينيش نقعدوا يعني راقدين حتى اللي نعاود نغلق عليها الغرفه. وهنايا بنتي الكبيره راهي تانيك ضيفه، راهي عند جداها. صافيك شغل كنت غير انا ونرجس، وهنا تانيك كانت عندنا ضيفة. كنت درت الطعام خدمته يعني على الكيف، وزينتها لهم بهذيك الحلوى كانت غير مدسوسة وشوية تاع اللوز. فاجأتهم، درت لهم شغل هكا مفاجأة يعني السفة غير المعتاد. زوقت لهم هذيك الزلافة. وفي نفس الوقت كان جاي عندي يعني الريباراتور اللي يصنع لي كليماتيزر. كليماتيزر تاعي من العام اللي فات كانت فسدت لي يعني حبست لي، كمل لها الغاز وصرا لها يعني ريباراتور الصانع قال لي راه عندك فويت. المهم هنا كنت درت الطعام لينا احنا على الفطور، وتانيك كنت حطيته للخدامة كانوا يخدموا لي في الكليمة. لقاو لي فيها فويت يعني يسودوها من بعد يعمروا الغاز. لكن صرات لي واحد المشكلة ما على باليش الا تزيد تعاود يعني تتسقد لي ولا لا. غير راحوا يعني بردت عادي، ومن بعد عاودت رجعت كيما كانت. عاودت يعني عيطت للصانع وقال لي غدوه ان شاء الله نعاود نولي لك. ما على باليش كيفاش ندير. المهم هاد السخانه وهاد الحمان والله العظيم غير انا نخلصوا الحمان بزاف، ومشكله مشكله كبيره سورتو يعني في هاد الايامات تاع السخانه. هاد الايامات بزاف واعره ويجي فيها السخانه بزاف. المهم حبيباتي، كان هذا هو فيديونا نهار اليوم، روتين خفيف بكل تفاصيله، روتين صباحي يعني. نقول لكم شكرا على المشاهدة، تهلاو في رواحكم، وما تنسوش اللايك للفيديو، وتهلاو في رواحكم، إلى اللقاء.